بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين. في البداية مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد استعدادا للامتحانات الإشهادية موس. غنحاول إن شاء الله من خلال هذا الفيديو أننا نشوفوا المشاريع الخاصة بميكروسوفت وورد. حتى لا أطيل عليكم نبدأ في المشروع رقم 1 والسؤال الأول. Donc, au bas de la première page, trier le tableau en fonction du champ pris par ordre décroissant. هنا نحاول أننا نمشي la première page. هنا حتى رقم الصفحة هو عندي هنا. إذا الدوكيمون كامل فيه 5 صفحات وأنا كاين في صفحة رقم 1. إذا الطابلو هو هذا كيف صفحة رقم 1. يعني خاصني غير نكليكي في الطابلو، لا داعي انني نسيليكسيوني الطابلو كامل من هنا، فقط كليكي غير في داخل الجدول. من بعد تنمشي للديسبوزيسيون. دونك قبل ما نكليكي على الطابلو ما تيكونوش هاد لي زونغلي جداد هنا خاصين بالطابلو الجدول. اذا ملي تنكليكي عاد تتزاد هاد لي دو زونغلي كرياسيون اي ديسبوزيسيون خاصين بالجدول. إذا غنمشي لديسبوزيسيون وغنمشي من بعد تريي. من بعد غنمشي لو بري لو شون بري وهنا ندير نكوشي ديكروسيون و جو فاليد بار اوكي. وانا جاوبت على السؤال الاول. نمروا للسؤال الثاني. إذا ماركي كوم تيرميني باش ندوز للسؤال الموالي. كونفيغور لو طابلو مارك تي بي اي. دونك الطابلو الجدول هو هذا ديالي مارك تي بي اي. إذا لاحظت فيه بارتي في الصفحة الأولى وبارتي الثانية في الصفحة الثانية. Donc, configurer le tableau marque TBI de manière à ce que les titres des colonnes se répètent sur la page suivante. بغيت هاد لي تيتر هاد مارك اي بري تعاود عندي في هاد الصفحة الثانية. إذا نكليكي في الطابلو ونجي نغيبيتي لي لين دون تيت. نلاحظ بأنهم تزادو عندي، وكما قلت أنا لا داعي أنني نسيليكسيوني الطابلو كامل. صافي حنا جاوبنا دابا على السؤال الثاني. نمرو للسؤال الثالث. Dans la page 2, créer un tableau à partir du texte utilisation jusqu'à 20. Ce tableau doit comporter 3 colonnes couvrant toute la largeur de la fenêtre. لأن هنا يعني ملي تعطوك شي سؤال وفيه واحد التكست عندك الاختيار، ولكن هنايا زادو قال لي سير لاباج نيميرو 2. اذا التكست عندي في لاباج نيميرو 2، ولكن في حاله الا ما ذكروش لي رقم الصفحه نمشي نجي لهنا وندير ريشيرش، يعني باش ما نبقاش نقلب على التكست ديالي متعذب. وكما تعرفوا بان الوقت في الامتحان تقريبا 50 دقيقه، خاصني يعني نحاول ما امكن انني نقلل الوقت في الاجابه على السؤال باش ما داش للوقت. اذا هنا يوتيليزاسيون هي هذه حتى الفون تمام. نسيليكسيوني لو تكست ديالي ومن بعد اذا هنا خاصني نرجع هاد التكست على شكل جدول. اذا غنمشي لانسيرسيون طابلو convertir le texte en tableau. وغادي نشوفوا سؤال اخر يعني العكس ديال هذا السؤال، نحولوا طابلو للتكست. اذا هنا les paramètres ديالي ce tableau doit comporter 3 colonnes. اذا هنا عندي 3 colonnes. le nombre de lignes يعني راه ديزاكتيفي، ما عنديش الحق نقيسو، حتى لا كانوا عطاوني الحق انني نموديفي ما نقيسوش، لان ما مطلوبش مني في السؤال. couvrant toute la largeur de la fenêtre. اذا غنجي لهنا ajuster à la fenêtre et je valide. يعني les autres paramètres ما نقيسهمش، ما مطلوبينش مني، مطلوبه مني 3 colonnes ou couvrant toute la largeur de la fenêtre, c'est-à-dire ajuster à la fenêtre. صافي je valide par OK. إذا نمرو السؤال رقم 4.
Dans la page 2, à droite de études, insérez une note de bas de page, coupez le texte remarque, surtout des garçons, et collez-le dans la note. Donc, هنا études يعني à droite من اليمين ديال études. اللي خاص نعرف هنا يعني حتى في الامتحان الحويجات اللي خاصني نكون تنعرف، يعني ملي تنقرا مثلا السؤال يعني يبقى لي اش من اونغلي خاصني نمشي ليه، واش انسيرسيون ولا كرياسيون ولا ميزون باج ولا ريفيرونس ولا بيبلي بوستاج ولا ريفيزيون ولا افيشاج. اذا هنا حاول ما امكن يعني دير واحد الورقه وكتب فيها مثلا يعني لونغلي انسيرسيون، يعني الاسئله اللي غنمشي لونغلي انسيرسيون، كرياسيون امتى غنمشي لونغلي كرياسيون، الاسئله اللي فيهم ميزون باج مثلا ملي غادي نسمع السؤال فيه une note de bas de page، اذا هنا خاصني نعرف بانني خاصني نمشي للريفيرونس صافي. ها هي انسيري une note de bas de page، وهكذا تنكون ربحت يعني تقريبا واحد 30 ثانيه ولا 20 ثانيه في البحث على الجواب. انسيري نوت دو با دو باج صافي. ومن بعد غنمشي لو تكست remarque jusqu'à garçon. رد البال هنا نجيب لا سيليكسيون حدا لو بوين، الا زدت هادي راه درت شي تغيير ما مطلوبش مني صافي. عندكم الاختيار يا اما تكليكي وتغليسي فيغ هاد لو 1 ديال لا نوت، ولا تقدر انك دير تجي لاكاي دير هنا كوبي، لان عندي كوبي نجي لكوبي هنا ونجي لهاد الان وندير كولي، يعني نفس طرق بجوجهم صحاح. ولا نقدر عاوتاني ندير كليك دغوا على لو تكست كوبي ونجي لهنا حدا ان وندير كليك دغوا كولي. هنا جاوبنا على السؤال الرابع. قلنا اخر سؤال في المشروع رقم 1 المشروع الاول. Dans la zone située entre les paragraphes décrivant la médiation cognitive et le titre développement, ajoutez un diagramme de processus simple en chevrons. Insérez dans ce diagramme les textes suivants. De gauche à droite, promouvoir, accompagner, apprendre. Donc هنا خاصني نمشي entre le paragraphe باش نقلب على لو تيتر. عندكم هنا حتى هنا عندكم اختيار لي تيتر ما فيهمش مشكل، يعني غيكونوا باينين. ولا نجي لغوشيرش هنا ريشيرش ونكليكي على تيتر. شنو لو تيتر اللي مطلوب مني هنايا؟ دونك لا ميدياسيون كوغنيتيف، كليكي عليها décrivant la médiation cognitive et le titre développement. اذا هنا خاصني ندير لانسيرسيون ديالي. اذا بالنسبه لهاد لي دياغرام وحتى لو مو، اذا هنا خاصني نعرف حتى لي مو كلي عندي في لا كيسيون حتى هما تيساعدوني باش نمشي لهاد لي زونغلي. اذا هنا عندي انسيري دونك اذا نمشي لانسيرسيون وغنمشي لسمارت لي سمارت ارت. اش من سمارت ارت عندي لو تيب بروسيسوس. انا ما تقلقوش ولا يعني حاولوا يعني نقلب بواحد بشويه عليا، غير ما نتنرفزش في هاد القضيه ديال انني نلقى لو بروسيسوس دوموندي في لا كيسيون. دونك لو بروسيسوس سامبل اون شيفرون وهذا ونفاليدي. دونك هنا قالوا لي من دو غوش ا دروات، اذا من اليسار لليمين. ولا نجي اما نكتبهم هنا ولا نجي نكتبهم هنا بحال نكتب برو مو اتونسيون هي هذيك صافي promouvoir. عاوتاني كليكي هنا ومرد البال لاكاس، دونك بي ماجيسكول لو ريست en minuscule. accompagner في الأخير ندير apprendre صافي. نكليكي شي بلاصة خاوية في الدوكيمون ديالي. حاول ما أمكن منين تسالي السؤال ديالك تسد هاد لي زونغلي اللي تيتزادو ولا لي فولي اللي تيتزادو عندك هنا باش ما يبقى لك لاسباس دو طرافاي ديالك
كبير. صافي دابا انا ساليت من ريشيرشي نسيت. وهنا حنا سالينا البروجي الاول تقريبا في 10 دقائق مع الشرح ديالها تقريبا 10 دقائق. نمروا للبروجي نيميرو 2 ندير ماركي كوم تيرميني وندوزو البروجي الثاني المشروع الثاني سو ميتر لو بروجي pour passer au projet numéro 2. Donc, السؤال الأول insérer le contenu du fichier approche.docs situé dans le dossier fichier après la ligne horizontale vers le milieu de la page numéro 4. نمشي la page numéro 4 la ligne horizontale. إذا la ligne horizontale هي هذه. نجي après هاد la ligne كليكي تحت منها مباشرة وغنمشي هنا. إذا هنا لو مو كلي ديالي insertion. إذا غنمشي لونغلي insertion. صافي مزيان. من بعد غنجي لو جروب تكست هنا في هاد اليمين ديال هاد اوبجي ونمشي لتكست دان فيشي. إذا هنا الدوسيي اللي فيه هاد الفيشي دون لو دوسيي فيشي. إذا غنمشي لفيشي وهذا دوبل كليك وبخي نختار الفيشي approche.docs مزيان وندير انسيري. هنا تزاد عندي الكونتوني ديال الفيشي ابروش. نمرو للسؤال الموالي appliquer l'effet biseau arrondi adouci à l'image de la classe. إذا l'image de la classe هي هذه. دائما اللي رد لي البال في الأسئلة سيرتو هذوك لي زوبجي سوا ايماج ولا طابلو ولا دي فورم دائما الجواب غالبا واحد نقول واحد 90% الجواب تيكون في هاد. يعني ملي تنختار لوبجي ديالي تنسيليكسيوني لوبجي تيتزادوا عندي هنا دي زونغلي جداد متفقين ودائما تتكون يعني تيكون الجواب عندي هنايا. يعني ما نحتاجش اني نمشي نقلب في لي زونغلي الاخرين. صافي رد البال في هاد الملاحظه. اذا هنا ملي غادي نكليكا على ليماج غالبا قلنا الجواب غيكون عندي في ميزون فور. إذا هنا غادي نمشي لافي افي ديماج ونمشي لبيزو ونقلب على اغوندي ادوسي هو هذا نكليك عليه وحدو حتى اللي فيه هو تطبق على ليماج ديالي. نمروا للسؤال الثالث déplacer l'image classe juste en dessous du titre médiation cognitive. إذا هنا نحاولوا ندير الطريقة الثانية كيفاش نديبلاسي اللي هي كوبي ماشي كوبيي. إذا غنجي لاكوي غندير كوبي. قبيله درنا كليكي غليسي دابا غنديرو كوبي. علاش قبيله درنا كليكي غليسي لأن كان قريب التكست لومبلاسمون فين غادي نحط التكست ديالي. إذا هنا غنحاول ندير كوبي ونمشي لو تيتر médiation cognitive déplacer juste en dessous يعني فوق من العنوان. كليك هنا وغندير كولي. صافي أنا جاوبت على السؤال ديالي. مرة السؤال رقم 4 ajouter l'image TPI JPEG situé dans le dossier fichier sous le texte non l'encadré. شنو هو هاد لو تكست لي دون لونكادري. اذا نقلب على شنو هو لونكادري. لونكادري هو هذاك الاطار وهذا. اذا سو لو تكست اذا تحت منه مباشره. اذا غنكليكي تحت من اناتولي. صافي من بعد هنا ajouter l'image. donc هنا c'est-à-dire une insertion d'image. اذا غنمشي insertion. من بعد غنمشي l'image ماشي ايماج اون لين. دونك ايماج اللي عندي في البيسي ايماج. ومن بعد غنمشي للدوكيمون. نورمالمون في الامتحانات يعطيكم مباشره الدوسي اللي فيه لي زيماج. اذا غنمشي للدوكيمون ومن بعد غنمشي للفيشي. دونك ليماج تي بي اي هي هذه وندير انسيري ولا دوبل كليك على ليماج. صافي ها هي ليماج ديالي زادت عندنا. آخر سؤال في المشروع رقم الثاني réorganiser le texte dans le graphique SmartArt afin de faire apparaître l'analyse d'image au-dessus
de les images médiatiques. هنا تلاحظوا معايا عندي texte l'analyse d'image يعني بغيت نحطو هو يولي هو الفوق يعني فوق من les images médiatiques. Donc غادي نسيليكسيوني la zone texte nommé l'analyse d'image ودائما قلت لكم بان الجواب غالبا غيكون في هذوك لي زونغلي اللي تيتزادوا جداد يعني ما عنديش فين نتلف انني نمشي نقلب في الانسيرسيون ولا حاجه اخرى. اذا غتكون عندي سوا في فورما سوا في كرياسيون صافي. وهنا دابا لا ريبونس عندي كاينه في كرياسيون. تنسيليكسيوني هذا l'analyse d'image. لاحظوا معايا ملي غادي نكليكي على مونتي هي l'analyse d'image طلعت للفوق. لاحظوا اللون راه يعني اللي في التحت تيبقى محافظ على اللون الاصفر واللي في الوسط غيبقى محافظ على اللون ديالو الرمادي واللي في الاعلى راه غادي يحافظ على اللون ديالو. متفقين؟ اذا دابا ملي غادي نطلع هاد لاناليز ديماج راه غتاخذ هاد اللون هذا اللي هنا. لاحظوا معايا ملي غادي ندير مونت صافي. وانا دابا جاوبت على السؤال ديالي. تقريبا 6 دقائق اللي استغرقنا في المشروع الثاني. اذا فيه 5 الاسئله انا فيه 6 دقائق مزيان. ندوزو اذا ما نساش انني ندير ماركي كون تيرمين وندوز البروجي numéro 3. Projet numéro 3. Régler la première question du projet. Régler l'interface de sorte que la totalité du document soit à double interligne. إذا هنا régler l'interligne de sorte que la totalité du document. إذا هنا أول حاجة لا توتاليتي خاصني نسيليكسيوني الدوكيمون ديالي كامل اللي فيه 3 ديال الصفحات. إذا غنجي سيليكسيوني وندير سيليكسيوني تو مزيان. ولا هانتوما لاحظوا نوريكم الراكورسي ديالها هي نولا ندير كونترول ا اللي هي كونترول اول يعني تو لو دوكيمون مزيان. حنا سيليكسيونا الدوكيمون ديالنا كامل سيليكسيونا ندير كونترول ا ولا كونترول ا ولا نجي سيليكسيوني ندير سيليكسيوني تو مزيان. هنايا باش نجاوب على السؤال ديالي غنجي لهنا في لو جروب باراغراف نكليكي في هاد لو كوان انفيريور droite ونجي لانترلين وندير دوبل ونفاليدي بار اوكي. لاحظوا بان يعني بين لانترلين هو ليسباس اونتر لي لين في نفس الفقره. اذا الفراغ لاحظتوا الفراغ هنا تزاد بين سطر وسطر. حيد لا سيليكسيون ديالي وندوز للسؤال الثاني. Couper le deuxième paragraphe sur le sous-titre, intégrer efficacement et coller le entre les deux premiers paragraphes situés sous le sous-titre. Exemple d'utilisation d'éthique. Donc, couper le deuxième paragraphe sous le sous-titre, intégrer efficacement. إذا نجي لهنا ندير rechercher ونمشي les titres نمشي intégrer efficacement l'éthique oui مزيان ونمشي للدوزيام باراغراف. هنا غيبقى لي الاشكال باش نعرف الفقره الاولى من الفقره الثانيه. اذا باش نعرف يعني الفقره الاولى فين تتوقف ربما تقول لي راه هنا تتوقف كاين اللي يقدر يقول لي راه حتى لهنا. اذا باش نحاول ما امكن نعرف بالضبط رقم الفقره غنجي لهاد البوطون اللي سميتو افيشي تو كليك عليه وهنا هذا الرمز تعني بان الفقره الاولى تتسالي هنا والفقره الثانيه تبدا من هنا وتتسالي في ريبير دي ريبير صافي. اذا الفقره الاولى هنا مطلوب مني كوبي لو دوزيام باراغراف سو لو سو تيتر. اذا لو دوزيام باراغراف تيبدا من غيان حتى الريبير دي ريبير صافي مزيان. هنا طلبوا مني كوبي. اذا غنجي لكوبي مشات الباراغراف وغنمشي نكوليها تحت من هنا لو دوزيام تيتر هو اكزومبل ديتيليزاسيون اي كولي لو entre les deux premiers paragraphes. اذا مزيان انا خليت هاد
le bouton ديال afficher activé مزيان. إذا هنا le deuxième entre les deux premiers paragraphes. إذا غنجي لهنا وندير coller صافي. هي تزاد الباراغراف اللي درت ليه كوبي تزاد بين الفقرة الأولى والثانية ديال اللي تحت من العنوان exemple d'utilisation d'éthique. مزيان. السؤال رقم 3. Modifier la mise en forme du texte commençant par une tablette tactile et se terminant par pédagogique inédit avec l'attribut en phase intense. إذن هنا غنحاول ما أمكن نجي نكتب غير البدية ديال النص ديال اون طاب، يعني بلا ما نحتاج انني نكمل التكست ديال النص ديالي. اذا هنا غادي نحاول نديزاكتيفي هاد افيشي تو صافي، ونجي لهنا نسيليكسيوني من اون تابليت تاكتيل جوسكا انيدي ونشوف واش داخل لو بوين. اذا داخل لو بوين هو كاين اونتر لي غيومي، اذا لو بوين داخل صافي. نحاول نسد هاد لو فولي نافيغاسيون. من بعد غنجي في لو ستيل نقلب على لو ستيل اون فاز انتونس. اون فاز انتونس على ما اظن انه ما انستاليش في هاد يعني هاد لوفيس ما فيش هاد اون فاز انتونس. اذا غادي نحاول نقولوا بانه هو سيتاسيون، بحال غادي نبدلو السؤال بلاصه اون فاز غنديرو سيتاسيون انتونس صافي. لان في هاد البيسي عندي ما انستاليش هاد لو ستيل اون فاز انتونس. وهكا نكونوا جاوبنا على السؤال رقم 3. نمروا للسؤال رقم 4. Insérer un en-tête à bande qui ne sera pas affiché sur la première page. Insérer, إذا هنا le mot-clé ديالي هي insérer. إذا غنمشي للinsertion. un en-tête. l'en-tête كاينين يعني غادي نشوفوا l'en-tête راه كاين في الوورد، كاين في الباوربوينت، وكاين حتى في الاكسل. l'en-tête à bande qui ne sera pas affiché sur la première page. هنا ما تنسيليكسيون حتى شي حاجه لان هذا غادي يتابليكا على الدوكيمون كامل. وغنمشي ل'en-tête ونقلب على à bande. دونك à bande هو هذا. باقي ما ساليتش، طلبوا مني انه ما يكونش افيشي في لا بروميير باج، يعني هاد لا باج ما يكونش فيها. اذا غنمشي في لونغلي اللي تزاد جديد خاص باللونتيت بيي دو باج، غنمشي للبروميير باج ديفيرونت نكوشيه. اذا غادي نكوشيها غيبان لكم بان ما بقاش عندي لونتيت هنا، ولكن ملي غنمشي للصفحه الثانيه غادي نلقى لونتيت كاينه، ولا حتى الصفحات الاخرى. يعني فقط في الصفحه الاولى ما كاينش هاد لونتيت اللي سميتو افون. وما ننساش انني يا اما ندير دوبل كليك في الداخل ماشي في لونتيت هنا في الداخل، ولا نجي نفيرمي لونتيت اي لو بيي دو باج. نمر السؤال رقم 5. créer un signé، دونك اعتذر هنا signé بالتي ماشي بار. un signé nommé évaluer production pour les sous-titres évaluer les productions des apprenants. هنا signé خاصني نعقل عليه بانه حتى هو كاين في insertion. تنحاول يعني pour le sous-titre évaluation évaluer les productions des apprenants. اذا غنمشي ندير rechercher في titre évaluer les productions l'apprenant، وهاني وصلت للعنوان المطلوب. هنا يعني حاول نسيليكسيوني لو تكست، اولا نجي نكليكي حدا لو تكست هنا في الاخر حدا لو تيتر، وغنمشي انسيرسيون. هيا عندي هنا سينيي ونكتب ايفاليي، اما نكتبها ولا نكوبي دير كوبي كولي كليك دغوا كولي. وما ننساش ندير اجوت. وانا جاوبت على السؤال ديالي. دونك هنا حنا سالينا البروجي 3 ونمروا للبروجي نيميرو 4.
ما ننساش أنني نسد هاد الفولي navigation. Ajouter un saut de section page suivante immédiatement avant le sous-titre intégrer efficacement l'éti. نعاودو نرجعو يعني مكانش لي أنني نسد الفولي في هاد المرة لأن غنحتاج le titre intégrer efficacement. إذا ندير rechercher titre intégrer efficacement l'éthique. ياك ajouter un saut de page, un saut de section immédiatement avant le avant. إذا غنجي avant نكليك حدا 2013 ياك ونمشي les sauts de section نعقل عليهم كاينين في لونغلي mise en page. صافي إذا لحد الساعة شفنا référence فيها note insérer note de bas de page mise en page لحد الساعة شفنا دابا saut de section. إذا غنكليكي قلنا حدا 2013 وغنجي saut de page ونمشي ل saut de section page suivante. مزيان أنا جاوبت على السؤال ديالي. ajouter une numérotation de page نحاولو نسدو هاد لو فولي navigation. ajouter ou bien ajuster une numérotation de page de type barre d'accentuation au bas de chaque page. إذا هنا يعني هذا البي دو باج غادي نحاول ندير فيه نيميروتاسيون. إذا البي دو باج ولا لونتيت قلنا كاينين في انسيرسيون. هنا غنجي نيميرو دو باج با دو باج ونقلب على accentuation barre d'accentuation c'est-à-dire barre d'accentuation 1. إذا نحاول نرجع نجي c'est-à-dire نعاود السؤال من جديد. إذا قلنا غندير انسيرسيون لأن ما كانش تيبان لي هاد accentuation 1 ولا 2. غادي انسيرسيون numéro de page bas de page ونهبط لتحت barre d'accentuation 1. صافي وما ننساش نسد l'entête et pied de page. مروا السؤال الموالي. localiser la liste qui suit le sous-titre. إذا هنا نمشي le sous-titre évaluer les productions حنا كاينين فيه des apprenants et modifier en la numérotation en utilisant les lettres. إذا la liste نشوف la liste هي هذه la liste. donc cliquez donc لا داعي انني نسيليكسيوني لي لي ديالي صافي نجي نكليكي في لي نيميرو هنا و نيميروتاسيون كاين عندي هنا لي بيس وكاين عندي لي نيميرو بيان نيميروتاسيون. كليكي اشنو مطلوب مني هذه ا بي سي ولاحظوا هي تغيرات ا بي سي. سؤال رقم 4 appliquer le style gris accentuation 3 plus clair 80% comme couleur d'arrière-plan de la page. إذا هنا la couleur ديال ما ننساش انني نسد لو فولي نافيغاسيون. إذا هنا غادي هاد السؤال يعني غادي يطبق على الدوكيمون كامل ديالي. نحاول نغير اللون ديال الخلفيه. إذا هنا غتكون في كرياسيون ونمشي لكولور دو باج. هنا هاد الالوان اللي عندكم هنا يعني بعض الاسئله غتلقاو اللون مباشره يعني ما فيش هذيك اكسونتياسيون. اذا غنجي لي كولور ستاندار. كانت فيه اكسونتياسيون وبلا ما تكون البورسونتاج اذا غنجي لهادو. كان فيه البورسونتاج اذا غنجي لهادو لهنا. صافي اذا نعاود نكرر. الا كان عندي الالوان بدون اكسونتياسيون غنجي لهادو يعني لي كولور ستاندار. كانت عندي لاكسونتياسيون وما كاينش لي بورسونتاج غنجي لهادو لهنا. كانت لاكسونتياسيون كانت لا كولور لاكسونتياسيون والبورسونتاج اذا غنقلب في هذا. لا داعي انني نمشي لهادو ولا لهادو اللي تحت. هنا غري دونك ماشي كلير. اذا غيكون هذا غري اكسونتياسيون 3 بلي كلير 80%. هو هذا. السؤال رقم 5 السؤال الأخير في المشروع الرابع.
Dans la section quelques chiffres, reconfigurer les valeurs de la liste pour commencer à partir du nombre 2002. هنا نشوف هذا واش تيتر بعدا هذا نجي ندير rechercher في تيتر دونك هو quelques chiffres وغنجي لا ليست اللي هي هادي دونك تتبدا من 1 حتى تسالب 9 بغيتها تبدا من 2002 يعني بلاصة 1 حتى 2002. هنا عندكم لو شوا انني ندير كليك دغوا ولا انا يعني من الاحسن نجي نخدم بلي زونغلي ديالي نجي لهنا في لونغلي نيميروتاسيون ou bien le groupe paragraphe وغنمشي définir la valeur de numérotation. دونك هي كاينه هنا عندي 1 اذا غنلقى 1 غنغيرها ب 2002 وندير اوكي. 2002 تمشي حتى ل 2010 وحنا تمكنا من انهاء المشروع الرابع. نحاولوا ندوزو للمشروع رقم 5. Mettez en surveillance avec la couleur jaune le texte de la ligne du tableau qui commence par tâche assignée à l'utilisateur. الطابلو هو هذا tâche assignée إذا en surveillance, mettez en surveillance avec la colonne jaune le texte de la ligne. إذا le texte de la ligne هو هذا. On va sélectionner la ligne كاملة du tableau qui commence par tâche assignée. إذا la surveillance en jaune هي هذه ونختار اللون الأصفر. مرة السؤال الموالي mettez en forme le titre enseignement assisté par ordinateur. Le titre هو هذا. انا تنحاول غير نربح شويه الوقت دونك الا كنت ما عرفتش لو تيتر نقدر ولا لو تكست ديالي نجي للريشيرش هنا ونكتبها هنا صافي. ربح لي الوقت انا راه جيت عرفت بان لو تيتر كاين من فوق الطابلو شي غير باش نربحوا شويه ديال الوقت باش ما نطولش عليكم. غنسيليكسيوني لو تكست ديالي mettez en forme le titre enseignement assisté par ordinateur comme zone de texte WordArt. Utilisez le style remplissage dégradé gris. إذن هاد WordArt هو كاين في insertion WordArt هو هذا ونجي نختار dégradé gris remplissage dégradé هو هذا. نمروا السؤال رقم 3. Utilisez la fonction de rechercher et remplacer donc la fonction rechercher et remplacer pour remplacer toutes les instances 2013 par 2016. إذا هنا نجي l'accueil نحاول ما نسيليكسيوني حتى شي حاجة هاك نسيليكسيوني حتى شي حاجة ونجي لهنا ما نكليكيش على ريشيرشي غنجي لريشيرشي او غادي نجي لغومبلاسي اعتذر غومبلاسي وغنكتب هنا الفوق 2013 وبغيت يعوضها 2016. انا ندير غومبلاسيتو يعني قلب لي في الدوكيمون كامل على 2013 وبدلها لي ب 2016 غومبلاسي. دونك نلقى 4 ديال 2013 وعوضهم ب 2016 يعني 4 المرات. مننساش انني نفيرمي بروجي ديالي. السؤال الرابع ajouter à la fin du document. إذا نمشي لا fin du document هذه هي نهاية كليكينا. À la fin du document, une forme parchemin horizontale avec le texte l'intégration des tics en classe. Alignez cette forme au centre en bas de la page. أول حاجة نحاولوا أننا نرسموا هاد لا فورم بارشمان هوريزونتال. فين كاين هاد لي فور كاينين في انسيرسيون وغنمشي لفورم هي هادي
هنا الإشكال الوحيد أنكم هاد لي فورم خاصني نكون عارفهم. هاد البارشومان أوريزونتال هو كاين لتحت، هو هذا بارشومان أوريزونتال. كليك عليه ونحاول نرسم الشكل ديالي. في البداية ما تقولش لا راه خاصني نجيبو في السونتار وفي التحت ديال الصفحة. نرسم في الأول ونكتب التكست ديالي. نحاول نكتب التكست ديالي، ندير كليك دوا موديفيي لو تكست ولا اجوتي، c'est-à-dire ajouter du texte. ونكتب التكست ديالي l'intégration. انا l'intégration des tics en classe. مزيان. دابا كيفاش نحاول نجيب هاد لا فورم في التحت ديال هاد الصفحة وفي الوسط؟ إذا غنمشي بوزيسيون ونختار هي هادي. إذا اون با او سونتر دو لا باج، هي جات في التحت وفي الوسط. دوزو للسؤال الخامس. ajouter le texte exposé aux propriétés d'état du document. Les propriétés du document كاينين في فيشي. إذا لي بروبريتي هما هادو. نحاول نقلب على ايطا، الا ما لقيتهاش غندير افيشي توت لي بروبريتي. اذا هي هادي ايطا، ونكتب اكسبوزي صافي. ونجي لهنا. لان حنا سالينا المشروع الخامس، نمروا للمشروع السادس. À l'aide de la fonctionnalité atteindre, accéder au quatrième titre et supprimer le premier paragraphe qui suit celui-ci. إذن هنا غادي نحاول نمشي لأكوي، يعني ما غنكليكيش على غوشيرشي، غنجيب الجنب ديالها وندير نختار atteindre. إذن هنا طلبوا مني quatrième titre. إذا هنايا في هاد لا ليست نختار لو تيتر ونكتب 4، يعني العنوان رقم 4. وما ننساش انني كليكي على اتاندر، لان هذا هو العنوان رقم 4. طلبوا مني باش نمسح الفقرة الاولى اللي تجي تحت منه مباشرة. اذا هنا عاوتاني يعني نفس الاشكال باش نعرف الفقرة الاولى من الثانية، ولا يعني منين تتبدا ومنين تتسالي، نجي نفاليدي هاد افيشي تو. وما ننساش نسيليكسيوني التكست ديالي وندير سوبريمي بالكلافي. السؤال رقم 2، نحاول نديزاكتيفي هاد الافيشي تو. Ajouter des puces à la liste en retrait au-dessus de constatation. Puis rechercher titre constatation. Donc هنا هذا ماشي تيتر. إذا ماشي تيتر كتبها كونستا. هادي يعني ما نحتاجش انا نكملها، هي طلعت هنا كونستاتاسيون لا ليست. اذا غنختار هاد لي 3 لين صافي، هاد 3، وغنجي لهنا في لي بيس نختار هادي. وما ننساش دائما انني نسد الفولي اللي كان عندي. السؤال رقم 3. Ajouter une page de garde filigrane, supprimer l'espace réservé, adresse de la société. Ajouter, donc c'est-à-dire insérer une page de garde. Insertion, page de garde, on retire filigrane, voilà, la page de garde تتكون هي الصفحة الأولى. باقي ما ساليتش، خاصني نسوبريمي هاد l'adresse l'espace réservé adresse de la société. دونك هنا كاين اللي غيجي سيليكسيوني بحال هكا وغيسوبريمي
ليسباس. هنا راه ما سيبريميتيش ليسباس، هنايا راه فقط مسحتي هذاك التكست اللي كان مكتوب لداخل. علاش؟ لان هو شفتو ليسباس هو باقي سميتو ادريس. اذا باش نسوبريمي ليسباس نحاول نرجع نكليك على هاد ادريس هنا، هادي ماشي هنا. اذا نكليك على هادي وندير سوبر صافي. هنا سوبريميت l'espace réservé. 4. Après le saut de section, modifier l'orientation pour la mettre en mode paysage. Et dans le saut de section, il a قلتو كنا مشينا قلبنا على العنوان رقم 4. نفس الطريقة غادي نقلبو على لو سو دو سيكسيون. إذا هنا في الدوكيمون كامل عندي كاين سو دو سيكسيون واحد. كون كان عندي بزاف يعني غيقول لك لو سو دو سيكسيون رقم مثلا نيميرو 4 ولا شي حاجة. إذا أنا عندي سو دو سيكسيون واحد غادي نمشي أكوي نفس الطريقة فاش قلبنا على لو تيتر 4. غنجي في الجنب ديال ريشيرشي أتاندر ونمشي سيكسيون وندير سويفون، يعني اوتوماتيكمون غيديني لو سو دو سيكسيون. يعني في هاد الصفحة ابتداء من هاد الصفحة غادي نغير ليها لوريونطاسيون ديالها ردا بيزاج. دونك هنايا راه هي بورتري غادي نحولها بيزاج. يعني غنجي ميزون باج لي تذكير ميزون باج مشينا ليها في سو دو سيكسيون ياك، ودابا جينا ليها بالنسبه لوريونطاسيون. انا خاصني نعقل على هاد الحويجات نكتبهم. نكتب ميزون باج على الاسئله اللي مشيت لها، يعني في سو دو سيكسيون او لوريونطاسيون ديال لافي. دونك هنا مطلوب مني بيزاج. نمشيو للسؤال رقم 5. au-dessus du titre quelques chiffres. إذا نجي هنا rechercher titre quelques chiffres مزيان. insérer le contenu du fichier frein إذا au-dessus يعني فوق من العنوان. هنا يعني بين العنوان frein et moteur et quelques chiffres. غادي ندير لانسيرسيون ديال الفيشي اللي سميتو frein et moteur .rtf. إلا تذكرتو معايا أننا يعني درنا بحال جاوبنا بحال هاد السؤال اللي كان فيه انسيري لو كونتوني دو فيشي ابري لا لين اوريزونتال، يعني بعد داك الخط. إذا باش كنا مشينا مزيان مشينا انسيرسيون اوبجي تكست دان فيشي. دونك لو فيشي نومي frein et moteur ونمشي ندير انسيرسيون بيان انسير. إذا المحتوى ديال هاد الملف فيه جوج ديال الجداول لاحظتوهم هما هادو. إذا هنا سالينا من المشروع رقم 6 نمرو للمشروع رقم 7. ajouter du texte de remplacement au tableau frein. donc le tableau frein هو هذا. إذا غندير كليك دغوا إما ندير كليك دغوا في الطابلو ونجي للبروبريتي دو طابلو، ولا نمشي لكرياسيون جو ديسبوزيسيون ونجي للبروبريتي صافي. بحال درت كليك دروا ومشيت للبروبريتي، ولا جيت للديسبوزيسيون ودرت بروبريتي راه نفس الشيء. وغنجي للتكست دو رومبلاسمون هنا في هاد لونغلي تكست دو رومبلاسمون نكتب لو تيتر enquête. l'accent circonflexe الا بغيت نكتبها بالكلافي تنمشي لا توش اللي فيها يعني بالعربيه حرف الجيم تنكليكي عليها عاد تنمشي ل تكتب لي l'accent circonflexe. ولا ديسكريبسيون ليست وما ننساش ال en majuscule liste des propositions. proposition espace BD liste des propositions et je valide par OK. دائما تنقول لكم نسد هاد الفولي. dans la phrase qui commence par après la lecture du guide insérer un symbole marqué déposé. غادي نمشيو لهاديك rechercher
ونكتب après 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 la lecture après la lecture dans la phrase qui commence insérer dans la phrase pat إذا غنمشي pat إذا غنجي حدا pat وغادي نحاول انسيري ان سامبول مارك ديبوزي إذا غنمشي انسيرسيون نجي لسامبول دونك هو هذا سامبول مارك ديبوزي السؤال رقم 3 ابليكي او طابلو موتور إذا غير نكليكيو اسم الطابلو وكما قلنا يعني الجواب غالبا غيكون في كرياسيون ولا ديسبوزيسيون يعني لا داعي نمشي نقلب في لي زوتر اونغلي الاخرين إذا غنمشي ديسبوزيسيون ou bien création voilà les styles ونقلب على ستيل gris de accentuation 1 gris donc في le tableau gris donc غنجي gris 2 إذا في la deuxième ligne gris 2 accentuation صافي وباش تأكد بأن اللون غيكون بحال اللون ديال الطابلو اللي قبل منه 4 inspectez le document et supprimez toutes les informations personnelles que vous trouvez. On va نسد onglet هذا الفولي نمشي للفيشي هنا vérifier l'absence de problème inspecter le document donc je valide oui هنا غادي تحاول ما امكن تشوف هاد لي زانفورماسيون بيرسونيل في كلمه اذا الا في الامتحان لقيتي هاد مديكوشي خاصك تكوشي وما نديهاش في هاد لي زوتر ما عنديش بهم غرض اذا نختار هادي نكوشيها في حاله الا ما كانتش مكوشيه وندير انسبكتي اذا هنا غندير سيبريميتو ما نمشيش لهاد لي زوتر بارامتر ما مطلوبينش مني ما نمشيش ندير سيبريميتو طلبوا مني انا نسيبريمي لي زانفورماسيون بيرسونيل اذا هذه اللي ندير لها سيبريميتو ونفرم سؤال 5 afficher les symboles de mise en forme des tabulations dans le document veuillez en afficher aucun autre symbole de mise en forme اذا هنا غنمشي لي زوبسيون ديال نمشي لي زوبسيون هنا لتحت اوبسيون ونمشي affichage نحاول نديكوشي toujours afficher ces marques de mise en forme à l'écran مطلوب مني انني نخلي tabulation ونديكوشي كاع les autres marques اذا نديكوشي هاد ancrage d'objet وما ننساش انني نفاليدي par OK للاشاره هذه ديال الاسئله في الامتحان ما تتكونش تتحرك دونك الجهه ديال اللي غادي تخدم فيها تتكون الفوق وديال الاسئله تتكون لتحت هذا غير اجتهاد منا اننا حاولنا اننا نبسطوا لكم شويه الامتحان يعني نقربوا الامتحان لكم يعني راه الاسئله راه تتكون لتحت والاسباس دو طرافاي تيكون فوق غير باش نقربوكم الامتحان وراه في الامتحان ما تكونش عندك الحق انك تحرك هذه ديال الاسئله ورد البال في الامتحان ياك انك تسد الدوكيمون اللي تتخدم عليه رد البال نمروا المشروع رقم 8 appliquer une bordure de page de type ombre à l'ensemble du document avec une largeur d'un point et de couleur bleue accentuation 5 les bordures de page كاينين حتى هما في mise en page مشينا ليها جوج المرات ودابا هادي اتونسيون في كرياسيون اتدير هاد المره كرياسيون مشينا ليها فاش غيرنا لا كولور دو باج ياك ودابا غنمشيو لبوردير دو باج غنختارو لو تيب ombre
ombre avec une largeur d'un point, ou la couleur bleu accentuation 5. Donc هنا ما عنديش le pourcentage, إذا la réponse كاينة هنا. Bleu, donc bleu clair, هذا bleu accentuation 5 وهذا, et je valide par OK. هادو هما les bordures ديال الدوكيمون. إذا غادي نطبق على ملف كامل، يعني الصفحات كاملين. نمروا السؤال الثاني. Configurer le texte sous le titre service de messagerie de manière à ce qu'il glisse à gauche de la photo. Service de messagerie. Configurer le texte sous le titre service de messagerie de manière à ce qu'il glisse à gauche de la photo. يعني بغيت دابا النص ديالي يجي هنا في اليسار ديال الصورة. إذا بمعنى آخر، يعني شكون اللي خلى هاد النص يجي يعني ما يجيش على اليسار؟ الجواب هو هاد الصورة اللي عندي هنايا، هي اللي درت لي هاد المشكل. إذا هي اللي غادي تحل المشكل. غنسيليكسيوني ليماج وغنجي ميزون فورم ونختار الياج اونكادري. شفتو؟ دونك اون فوا اختاريت لابياج اونكادري، ها هو التكست جا عندي على اليسار. السؤال رقم 3. Créer un signé sur le titre service de messagerie. إذا هاد السؤال درنا بحالو. قلنا بأن لي سينيي كاينين في انسيرسيون. سينيي وما ننساش نكتب ايميل. Le E majuscule, le reste en minuscule, on dit ajouter. السؤال رقم 4. À la fin du document. إذا مشي نهاية الملف. À la fin du document. Transformer l'adresse. L'adresse هي هذه www.mem.gov.ma en lien hypertexte. إذا lien hypertexte هو كاين في insertion. غنجي lien بمعنى أن ملي نكليك على www.mem.gov.ma يعني يفتح لي الموقع اللي خاص بالوزارة وندير اوكي صافي. غنلاحظ بأنه ولا بزر. السؤال رقم 5. En bas de la première page, remplacez le texte symbole par le symbole copyright. إذا هذا نسيليكسيوني نحاول ما نزيدش من هنا من اليمين ولا اليسار، فقط سامبول ونمشي سامبول دائما في انسيرسيون ونختار كوبيرايت سامبول كوبيرايت وهذا مزيان. نمروا للمشروع رقم 9. Ajuster les marges de la page de façon à les mettre en mémoire. Les marges كاينين في mise en page. نتأكدوا دابا ونعقلوا على أن ميزون باج مشينا ليها دابا 3 المرات في السو دو سيكسيون، في لوريونتاسيون، وهاد المرة في لي مارش غنختار اون ميغوار وهذا. السؤال الثاني. Ajouter la zone de texte citation abonde en bas de la page de couverture. Donc la page de couverture هي الصفحة الأولى. غنجي كليكي هنا ميهمش تقول لي خصك تكليكي لتحت ميهمش. Ajouter la zone de texte citation abonde. إذا la zone de texte هادي citation abonde مزيان. En bas de la page de couverture, dans la partie centrale, et insérer le texte outil de recherche de l'information. نحاول ما نكتبوش، انا ندير لي كوبي كولي كوبي ونجي لهنا ندير كولي. اتونسيون ندير كونسيرفي uniquement لو تكست. مزيان باقي ما ساليتش. نحاول نكليكي في هاد الاطار الخارجي ديال لا زون دو تكست ونمشي نفس الطريقه بوزيسيون اون با au centre. صافي مزيان. يعني يطلبوا مني en bas de la page et dans la partie centrale، يعني في التحت وفي الوسط.
السؤال رقم 3. Dans la dernière page, mettez à jour la table des matières. Dans la dernière page, mettez à jour donc la table des matières. Cliquez, on dirait là. Mettez à jour la table. Mettez à jour les numéros de page uniquement. Donc, mettez à jour toute la table. OK. Su'al raqam 4. Sélectionnez la première section du texte. Enseignez la communication jusqu'à active et modifier la mise en page pour la mettre sur 2 colonnes. Donc, sélectionnez la première section. Enseignez. La première section هي هذه. تبدأ من l'utilisation حتى تسالي حتى critique. لأن باش ندير التكست على جوج الأعمدة إذا غنمشي ميزون باج ونعاود نكرر ميزون باج مشينا ليها دابا 4 المرات سو دو سيكسيون اورينتاسيون مارش وهاد المرة كولون. إذا هنا واش نختار 2 دونك مزيان في السؤال طالب ليا 2 ولكن اللي غيخليني أنا ما نختارش 2 هو هذاك ليسباسيون دو 0.8 سنتيمتر. إذا غنمشي لأوتر كولون عاد نختار هنا 2 وما ننساش في ليسباسيون ندير 0 0.8. كاين اللي يقدر يقول لي لا وسير كتب القيمه اللي عطاوك تما 0.8. بحكم التجربه ديالي في يعني في الامتحانات تنشوف بعض الاخوان ولا الاخوات انهم فاش تيكتب هذيك 0 يعني هذيك فاصله تيمشي يديرها نقطه وتيمشي يدير فاليدي وما تيطلع واحد الميساج ديغ. اذا من الاحسن نخدم بهذه ولا نرد البال ونكتب ندير الفاصله هنا دونك 0.8 ونفاليدي. مزيان. نمروا السؤال الاخير في المشروع رقم 9. Dans la dernière page, sous le titre Appel à contribution, transformez en liste les paragraphes sous le titre. Transformez en liste les paragraphes, vous utilisez votre expérience et vos outils. Sélectionnez le texte sélectionner les formes appliquer une puce personnalisée créée à partir de l'image située dans le dossier fichier. L'image vérification. Insertion accueil puce on va définir une puce image travailler hors connexion on vérification vérification on dit insert. Ok صافي هي الابليكات ولا bien طبقت شي ابليكات. Marquer quand terminé, se mettre le projet, appliquer l'effet artistique, photocopie à l'image sur la deuxième page. La deuxième page avec la troisième page. La deuxième page ونتأكد بأن كاينة هاد الصورة الوحيدة في la deuxième page. إذا هي هادي سيليكسيوني ونطبق عليها. إذا قلنا غالبا الجواب ديال لي زوبجي ديال ليماج ولا لي فورم ولا لي طابلو غالبا تيكون في هاد لي زونغلي اللي تيزادو عندي هنا ميزون فورم وغنمشي ليفي ارتستيك ونختار فوتوكوبي اللي هو هذا قبل الاخير. يعني نبقى اللي ما كنتش عارف نبقى بشويه نتبع تعطيني هذوك لي زانفو بي نحيد دابا الفور مشيت ليه ديريكتومون فوتوكوبي. Dans la page de couverture, changez la couleur des bordures de l'image. Dans la page de couverture, il y a dit. Changez la couleur des bordures de l'image en sélection vert, accentuation 6 plus sombre 25%. Dans les bordures, on sélectionne l'image, mise en forme, bordure de page, on file vert, vert, accentuation 6, plus sombre 25. Configurer la fonction correction automatique afin de remplacer TBI avec E par TBI en majuscule. Fichier,
les options, vérification, option de correction automatique. On a remplacé TBI en majuscule. On dit ajouter. Vous savez, يعني فيما تلقى لي TBI مكتوبة بحال هكا عوضها لك TBI en majuscule. Validez pas, OK. 2 fois. السؤال رقم 4. Réduisez d'un niveau les paragraphes I2I dans la liste. Les paragraphes résultants doivent devenir A et P. On a les listes هادو جوج نكليكي هنا. Réduisez d'un niveau les paragraphes. إذا réduisez donc les numéros qui عندي هنا. غنجي للنيفو دو ليست. إذا هو هذا النيفو اللي عندي دابا. دونك السؤال مطلوب مني réduisez خاصني نمشي اللي فوق منه. وهما يعني عطاوني غادي يبدا تولي بلاصة I2I غادي تولي A et B. إذا حتى لاش كي قلت واش النيفو réduisez هو هذا اللي لتحت راه لاحظوا بأن عندي هنا واحد وهنا كاين عندي A. إذا غنكليك على هذا. attention هنا ما سيليكسيونيتش لي دو. ما عطاتنيش. نحاول نسيليكسيوني لي دو بحال هكا ونجي لهنا ونختار موديفيي لو نيفو ونختار A. صافي ها هو رجعت A et B. السؤال الخامس. Incluez les deux paragraphes. Je m'interroge, je réfléchis. إذا sélectionnez les deux paragraphes. Incluez les deux paragraphes. Je m'interroge, je réfléchis. Au besoin, je demande conseil. Jusqu'à je demande conseil. Dans la liste numérotée, poursuivez la séquence de numérotation existante. On va sélectionner, on va dire نكليكي هنايا غتلاحظوا بأن تزادت ولا الترقيم 3 يعني تبعوا على هاد 1 و 2. نحاولوا نمروا قولنا جوج المشاريع. المشروع رقم 11 والمشروع رقم 12. Dans la dernière page, supprimez toute la mise en forme appliquée à 2018 Maroc. Dans la dernière page. On va sélectionner le texte 2018 Maroc. Attention ما ندخلش le point. باش نمسح هاد la mise en forme غنجي لهاد le A اللي مكتوب لها afficher effacer toute la mise en forme. وهي تمسحت لي la mise en forme. يعني مشاو la couleur ومشات le gras ومشى le soulignement etc. دو السؤال الثاني. Dans la dernière page mettez le texte copyright en gras. Donc sélectionnez le texte ديالي نشوف واش داخل لو بوين. دونك ما داخلش لو بوين ما نسيليكسيونيش لو بوين ديالي اون غرا. اذا غرا هي هادي. appliquer lui un trait de soulignement épais vert. donc غنجي soulignement ونختار épais soulignement épais ونختار la couleur ديالو vert غنجي لهنا واحد. ما مذكورش لاكسونتياسيون اذا غنمشي لي كولور ستاندار. Puis, mettez la taille de la police à 14. Donc, la taille à 14. اختارنا 14. السؤال الثالث. Appliquez le jeu de style un formule au document. Donc, هنا غادي نمشي يعني السؤال غادي يطبق على الملف ديالي كامل. يعني الصفحات 4 الصفحات عندنا يعني الصفحات ديالو كاملين. غنمشي للكرياسيون. ونذكر بين كرياسيون مشيت لها جوج المرات في لا كولور دو باج في بوردير دو باج ودابا في لو ستيل. دونك لي ستيل اللي عندي كاينين هنا. نحاول نمشي بواحد من واحد تطلع لك واحد لانفورميل هو هذا. وانا جاوبت على السؤال ديالي. نمشي للسؤال رقم 4. au bas de la première page dans la partie centrale paramétrer l'interligne de non. إذا نمشي لا première page الصفحة الأولى هي هادي. إذا هنا هما هادو nom de l'établissement adresse code postal ville. نحاول نسيليكسيوني هاد
3 ديال الاسطور ديالي ونحاول نبارامتري لانترلين. الا عقلتو على لانترلين مشينا غيرنا لانترلين ديال الدوكيمون كامل درناه دوبل. فين كنا مشينا لاكوي في لو جروب باراغراف اختارينا هنا في هاد لو كوان انفيريور دروات وجينا لانترلين ودرنا دوبل. هاد المره غنختارو اكزاكتومون وندير هنا 18 اي جو فالي. مزيان. السؤال الخامس هو السؤال الأخير في المشروع رقم 11. Dans l'avant-dernière page, au-dessous du titre Appel à contribution. إذا ندير rechercher titre Appel à contribution. مزيان. إذا au-dessous يعني فوق من au-dessous du titre Appel à contribution, insérez la photo messagerie JPEG située dans le dossier fichier. إذا نرجع لهنا avant. La photo, donc insérer une image, et dans l'insertion, image, la photo nommée messagerie.jpg, on dit insertion, bien insérer, c'est bien. قال لنا مشروع واحد اللي هو المشروع الأخير. Appliquer le style élevé aux rubriques service de messagerie. En page 2, appliquer et appel à contribution en page 3. دونك هنا عندكم الاختياري، اما تبقى تطبق على كل واحد فيهم ولا تجي هنا تتكليكي ودير كونترول وتمشي للعنوان. دونك هنا ابل ا كونتريبيسيون او سيرفيس ميساجري، نحط صبايا لا كونترول ونسيليكسيوني الثاني، ولا نبقى نطبق على كل واحد فيهم هاد لو ستيل الفي ونمشي لعاوتاني الثاني نطبق عليه. اذا لو ستيل شفنا قبيله انتونس او بيان اسيتاسيون انتونس، هنا غنمشي لالفي وهذا. لاحظوا بأن تطبق على العنوان سيرفيس دو ميساجري اي ابل ا كونتريبيسيون اللي مسيليكسيونيهم بجوج. نمروا للسؤال الثاني. كونفيرتيسي لو طابلو اون تكست سيباري بار دي تابيلاسيون. اللي عقلتو في المشروع الاول كنا حولنا نص لجدول، دابا غنحولو جدول نص. اذا غنمشي نقلب على لو تكست ديالي بين الجدول هو هذا. هنا الهدايا انك تسيليكسيوني لو طابلو، كليكي غير وسط منه وغنمشي ديسبوزيسيون. الى قلتو قبيله كنا مشينا لانسيرسيون كونفيرتير لو طابلو كونفيرتير لو تكست اون طابلو. دابا غندير نمشيو ديسبوزيسيون وغنمشي لكونفيرتير اون تكست. طلبوا مني في السؤال convertissez le tableau en texte séparé par des tabulations. في الامتحان يقدروا يطلبوا منكم 2 بوين ولا شي حاجه بحال هكا، تقدر تجي لهنا ودير 2 بوين بحال هكا. اتونسيون 2 بوين بحال هكا. هنا ما مطلوبش مني 2 بوين، مطلوب مني تابيلاسيون. اذا غنجي نكوشي هادي ونفاليدي بار اوكي. 3. Sélectionnez la phrase ce premier axe du dossier. إذا هنا غنمشي للريزولتا نختار نكتب ce premier، نكتب غير ce pro وغادي يطلع ce premier axe du dossier حتى sélectionner la phrase. إذا غنجي لهنا sélectionner la phrase ديالي حتى وما ننساش أن لو بوين داخل في لا سيليكسيون. Et déplacer là après le titre. إذا غنجي couper، déplacer هي couper، et déplacer là، déplacer le texte، déplacer là après le titre service de message. après le titre. إذا غنجي لهنا après le titre، déplacer le texte mais sans la mise en forme en italique. إذا غنجي لكولي، ما نجيش لهنا، غنجي ندير كولي ونختار هذه يعني conserver uniquement le texte. يعني ما بغيتش تمشي لا ميز اون فورم اللي كانت مع كانت ايطاليك وكانت جو كرو تاغرا. La dernière question du projet 12. Modifier les couleurs du Smart en plage de couleurs vives 4 et 5. Donc les Smart Art, sélectionner
ونمشي للكرياسيون، نختار لي كولور، كولور ويف، couleur 3, 4, ou la 4 à 5, 4 à 5, et le style en effet moyen. Le style, voilà, en effet, je crois qu'il y en a, effet moyen. وهذا هو آخر سؤال، ونشكركم على المتابعة، ونتمنى أنني نكون جاوبت على جميع الأسئلة بطريقة صحيحة، وشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.